عرفت انا بعت لك ليه؟ عشان تشرفني يا جناب العمدة. هي الحكاية كده. انا مرتحتش غير لما طقست وعرفت الحقيقة، وعرفت مين اللي سرق بهايم بهيدي وابو زدان. انما انت ايه اللي خلاك تهتم قوي بالحكاية دي؟ عشان ابرأ نفسي قدامك. يا رياضة بالليل وانا اتهمتك؟ ما انت اول ما قلت لي انه مش انت صدقتك على طول. خفت للفار يكون لعب في عبك وما صدقتنيش. الكلام اللي بتقوله ده يا ضبع الليل، انا خبزك وعجنك كويس وعارف انك راجل وما كرهش في الدنيا كد الكذب والخيانة. كده. بقى انا عرفت اللي حصل وعرفت مين اللي عمل العملة دي. طيب اللي في بالي. العواف عليك. ده انا اللي اسمي عمدة القبر، ما عنديش موبايل من اللي بيصور. يبقى بكده من حق ان انا اترشح لمنصب العمدة. هترجعوا خلاص يا ونيس. لن انسى لك هذا الموقف. الفجر مفيش حسنات، ما كانش جاي لي نوم، قلت اتمشى شويه على الزراعيه. ليه؟ كفل الشر. يكونش بسبب موضوع بهدي؟ يا سلام، طول عمرك ذكيه وبتفهميني. والمشاوير اللي في نصاص الليالي دي كانت عشان كده؟ كده يا حسنات، ايوه كده. ما هو لو ما كنتيش بلغت المركز كنت انا ساعتها حلتها وما كانتش بقت رسمي. والله انا عملت اللي انا كنت شايفاه صح ساعتها. انت مش هتنام؟ مش هنام يا حسنات، مش هنام. خلاص ما تنامش، انت بس هدي نفسك، كل مشكله ان شاء الله وليها حلال. تحب اعمل لك كوبايه ليمون تروق بيها دمك؟ انا دمي مش هيروق الا لما يجي حسنين بالخبر الاكيد. معقوله؟ طب وحسنين ده راح فين بقى؟ هو انت كده دايما حشره مناخيرك في كل حاجه؟ خلاص لا مناخيري ولا وداني، انا كنت حابه اساعدك. معلش يا حسنات سامحيني، انا اصل متوتر شويه. ولا يهمك، اما كنتش انا هستحملك مين في الدنيا دي ممكن تستحملك غيري؟ ربنا يخليكي ليا يا حسنات ويديم حبك ليا. بمناسبة الحب يا اخويا، عرفت مين اللي سرق الجواميس؟ ايوه طبعا عرفت، ده انا العمده مرتضى. مين يا عمده؟ مين؟ انت هترجعي تعشري مناخيرك تاني؟ طب خلاص يا اخويا، يا خبر النهارده بفلوس بكره يبقى ببلاش، انا هنام. احسن. طب والله العظيم ثلاثة ما انا نايمه الا ما يجي حسنين واعرف منه الخبر الاكيد، ايه رايك بقى؟ خلاص يبقى انا اللي هنام. احسن برضه. يعني انت مش ناوي تنهي الحكايه دي يا بهيدي؟ لا مش هنهاية حضرة العمدة، وموضوع ابو زدان ده انا فيه والزمن طويل. يعني انت نويت تاخد 100,000 جنيه بالغصب؟ هاخدهم من حباب عينيه. ده انت افتريت قوي يا بهيدي وطلع لك خربوش. طب بعد اذنك بقى حضرة جناب العمدة. اقعد. حاضر امرك يا عمدة. ايه ناوي تنصب على مين المره دي؟ انا مش نصاب يا حضرة العمدة. فعلا انت مش نصاب، انت حرام يا بهيدي، وانا حطيتك في دماغي وناوي اعلمك الادب. يكش كنتش فاكر ان انا صدقت حكايه الحراميه اللي سرقوا زريبه البهايم اللي انت مشارك فيها ابو زيدان. وما تصدقش ليه يا حضرة العمدة؟ مش انت اللي جبت لي البهايم اللي اتسرقت المرة اللي فاتت؟ ده انت كنت عامل حساب كده بقى. حسنين. نعم يا عمدة. هات المستخبي. حاضر يا عمدة. ايه مالك وشك اصفر ليه يا بهيدي؟ اللي هو فيها حضرة العمدة مفاجأة.
مفاجأة بس هتبسطك قوي. اكشف عن المستخبي يا معلم. ايه رايك يا بهيدي؟ تعرف الراجل الطيب ده؟ انا معرفوش. ما تعرفوش ازاي؟ ده المعلم سيد اللي اشترى منك البهايم اللي ادعيت انها اتسرقت. فكروا يا راجل يا طيب. وهو هيقدر ينكر؟ البيعة كانت بورق، والورق معاك يا جناب العمدة وعليه مضيته. يا بهيدي برضه وشك اصفر تاني. ايه يا راجل؟ روحك هتطلع ولا ايه؟ اللي تشوفوا حضرة العمدة، أني مستعد أتنازل عن القضية بتاعت ال100,000 جنيه. وتدفع كمان فلوس ابو زيدان اللي دفعها في البهايم، وفوقهم فلوس القضية اللي رفعها، وترضية لي 10,000 جنيه. قلت ايه؟ أمرك يا عمدة. أنا لو من بهيدي ده أسيب تجارة المواشي دي كلها وأشتغل في السيمة أكتب لهم أفلام. صحيح يا ولاد، ده لف كتبته لفه ولا بتوع السيمه. في الاول تتسرق مواشيه والعمده يرجعها له، وبعدين يشارك ابو زيدان ويدعي ان مواشيه اتسرقت. ده ولا الراجل اللي شفناه في الفيلم بتاع امبارح ده اللي اسمه ارشيل لوبيس. بس اهو انكشف وفضحته بقت بجلاجل. سبحانه مظهر الحق. حد يصدق يا رجالة إن بهيدي يطلع ده كله منه؟ اللي تحسبه موسى يطلع فرعون. وبعدين بهيدي ده طمع في ابو زيدان لانه عارف ان عقله قد الناموسه. والعمده عمل ايه تاني مع بهيدي يا ابو كلاب؟ عمدتنا طيب كان ممكن يبلغ النيابه ويدخله السجن، لكن قال معلش اهو درس ويتعلمه بهيدي. ايوه بس مالوش حق برضه العمده ده بعد كل اللي عمله بهيدي يسيبه. خليك محضر خير يا عبد العال، ويا بخت من قدر وعفي، وكفايه فضحته في الكفر كلاته. بس براوة والله على العمده، ما ارتاحش ولا هديله بال غير لما دور في كل الكفور اللي حوالينا وجاب التاجر اللي اشترى المواشي من بهيدي. الحقيقة العمدة ما كانش مصدق حكاية الحرامية دي والزريبة دي من الأول. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ألف بركة إن الحق ظهر وبان يا أبو زيدان. الحمد لله، المشاريب دي كلها على حسابي وجمعة كمان قدام. سمعت واد يا هلالي؟ اسبوع بحاله على حساب ابو زيدان. 6 سحلب في كوبايه واحده وزود السكر. عرفت دلوقتي قيمة القراية والكتابة؟ عرفت يا حميدي، لو كنت بعرف اقرا ما كانش النصاب ده ضحك علي وبصمني على الورقه اللي كانت هتبيعني كل اللي حيلتي. يعني خلاص يابا هتروح فصل محو الأمية؟ من بكره يا نعسه. وهتجوزني الواد عبد العال؟ على جتتي يا نعسه. خلاص يا ناصر انا لقيت الحل. ايه هو يا عبد العال؟ مش هو قال على جتته؟ ايوه. خلاص انا هقتله ونعمل الفرح على جتته. يا لهوي. امها يا شبراوي من امها. ما انا قلت لك يا صاحبي خلي بالك من امها. اعمل ايه علشان ابعد امها دي عنها؟ عارف تعمل ايه؟ تشوف لها جوازه. اجوزها؟ والله فكره صح. تتجوز تبعد عن بنتها وهي برضه لسه فيها الخير. خير ايه؟ مفيش خير خالص. ده مين اللي هيرضى يتجوزها؟ ده لو اي حد في الدنيا ماشي في شبراوي. ايه مرتضى وبعدين معاك هتتجوزها؟ جوز مين؟ وبعدين صاحب الارض صاحبه جوازها. جوازة ايه بس يا مرتضى؟ عشان انا بخدمك انت هتاخد المعاش بتاعها بدري يا سيدي انا لا عايز معاش ولا عايز خدمات. عشان خاطر اوعى يا صاحبي اوعى. شبراوي انا لازم اسيب لك المكتب. احنا اصحابي يا شبراوي. لا صاحبي ايه؟ حق عليا، كنت عايز اخدمك.